اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهاردة هنعمل بقسماط الأفران في البيت بالسمسم وبحبة البركة. زي ما حضراتكم شايفين ناشف ومقرمش ومستوي. هننزل بكوبايتين دقيق، ربع معلقة ملح، بعد كده معلقة سكر كبيرة، نص معلقة بودر كبيرة، نص معلقة خميرة كبيرة، وهبدأ أقلب كويس. وبعد ما اقلب هنزل بربع كوباية زيت وهبدأ اقلبهم وانا مجهزة كوباية مية دافية. انتي بقى العجين زي ما ياخد معاكي، لان في دقيق بيقبل مية وفي دقيق ما بيقبلش. انا هنا كده خد معايا كوباية الا ربع مية. بس لازم العجينة تتعجن كويس قوي، اقل حاجة هتعجني 10 دقايق عجن، وهتلمي العجينة وتخدمي العجينة كويس قوي زي ما حضراتكم شايفين. ولازم العجينة تبقى ناعمة اهو زي ما حضراتكم شايفين. فترة العجن كبيرة، هعجن لحد ما الاقي العجينة تديني قوام الاستك. عايزة العجينة تبقى مأستكة زي ما حضرتك شايفة كده اهو. العجينة بتشد، عايزاها تبقى مأستكة. هلمها وهنعمها وهحطها في الطبق وهغطيها تختمر لحد ما حجمها يتضاعف. هي خدت معايا يعني ساعة كده، هي اختمرت معايا. انا بوريكم التخمير اهو. هنزل بيها على الرخامة وهحط العجينة وهبدأ ابططها واسويها، وبعد كده هقطعها زي ما حضراتكم شايفين. ما تنسوش اهل غزة من دعواتكم، ما تنسوناش في اللايك والشير والاشتراك. هنبدأ نقطع زي ما حضراتكم شايفين، وهركن العجينة في جنب لان انا هشتغل على الرخامة برضو اهو. احنا بنحبها محملة، صابع البقسماط محمل شوية. لو انت حابة رفعيه اكتر من كده. انا مجهزة حلبة، مجهزة حبة البركة، معلقة سكر في شوية مية صغيرين، وهبدأ ابطط زي ما حضراتكم شايفين كده، وهلمها وابرمها رول زي الفينو، واضغط وارفع والم احرفها اهو. هو ده الحجم اداهولي صباع محمل زي ما احنا بنحبه. اذا انت حابة ارفع رفعيه عن كده، وهحطه في السمسم وهروح ارصه في الصينية. هعمل واحدة حبة البركة كمان معاكم. هنبطط، هلم حرفها واضغط، وبعدين ابرمها رول واقفل الحرف بتاعها وابرم زي ما حضراتكم شايفين. حابة ترفعي براحتك، حابة محمل زي ما احنا بنحبه زي ما انت عايزة. خلاص كده بحطه في مية وسكر عشان يثبت السمسم وحبة البركة عليه. ده شكله النهائي. انا هخلص الكمية كلها وبعدين هغطيها تختمر برضو شوية وحجم الصباع يتضاعف، وبعد كده هاخدها واروح على الفرن. انا مولعة الفرن من قبلها ب5 دقايق. بعد كده ههدي الفرن وزي ما حضراتكم شايفين بقطمه ناشف ومقرمش ما شاء الله، طعمه تحفة. ما تنسوناش في اللايك والشير والاشتراك. اشوفكم على خير ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.